السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل يعقل إن بنت لسه في بداية عمرها بدل ما تسعى لشهادتها أو تطور من قدراتها ومستقبلها تلاقي إن طموحها كله اتحصر في شاشة موبايل وزرار مكتوب عليه ستارت لايف؟ الظاهرة اللي بقينا نشوفها كل يوم على التيك توك ما بقتش مجرد تسلية، دي بقت بيئة بتجري في أجيال كاملة. بقينا نشوف طالبات بيسيبوا دروسهم ومذاكراتهم علشان يلحقوا يعملوا لايف بالساعات زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. وهتحطي تحت تاني ماشي، وتجيب لي 2000 حكومة 5000 عشان تعمل 10 أحكام. 5000 تعمل 10 أحكام. مين يقدر يجيب 5000؟ وبنات تانيين بياخدوا قرار يسيبوا شغلهم المحترم والحقيقي ويقولوا لك ايه بقى، ليه اشتغل 8 ساعات بمرتب محدود لما ممكن اقعد قدام الكاميرا ساعتين واكسب اكتر واسرع؟ الفكرة دي بقت مغرية جدا على المدى القصير، بس هي في الحقيقة الفخ الاكبر. انا عايزكم تشوفوا كده معايا النماذج دي. عيني مش قادرة، عيني بتطلع نار حرفيا، مش قادرة. عيني ومناخيري كل حاجة، وشي كله بيطلع نار. الدبل 3 حبايبي، 3 حبايبي، 3 حبايبي، 3 بسرعة، 3 بسرعة، 3 بسرعة، 3 بسرعة، 3 بسرعة يا حبايبي، 3. دي أمثلة حية للي بيحصل في الواقع، الساعات اللي بتضيع والمحتوى اللي بيتراجع مستواه يوم بعد يوم في سبيل الحصول على الدعم والهدايا. تعالوا نبقى صراحة مع بعض شوية، هي فين الخطورة الحقيقية هنا؟ أولا ضياع المستقبل، لأن المكسب السريع المعتمد على خوارزميات أو ترند مش هيدوم، والشهادة والخبرة العملية هي السند الحقيقي لمستقبلك أو مستقبلك. ثانيا التنازلات، السعي القهري وراء الهدايا والدعم بيكبر التنازلات الأخلاقية والسلوكية مع الوقت بدون ما الشخص يشعر أصلا. ثالثا الهوية والقدوة، لما الأطفال الصغيرة يشوفوا الكبار بيسيبوا التعليم والشغل عشان اللايفات، الرسالة اللي بتوصل لهم إن الجهد والعلم ملهمش قيمة. ودي مشاهد تانية بتوضح ازاي الموضوع بقى يوصل لدرجات من التجاوز وعدم الرقابة. يا لو حد اتدخل قسما بالله بس خلاص يا حبيبي. واللي للأسف بيشوفها وبيتأثر بيها أطفال ومراهقين في سن حرج جدا. التكنولوجيا اتخلقت علشان تساعدنا نطور من نفسنا، مش عشان تبني جيل بيعتمد على السهولة والتفاهة. رسالتي لكل بنت وكل ولي أمر، بلاش تبيعوا المستقبل الحقيقي والأمان الوظيفي والأخلاقي عشان أوهام ودخل وقتي هو مش هيطول. بناء الإنسان بالعلم والعمل هو القيمة الوحيدة اللي بتفضل.